दरदा नाले फातेह खैबर दा जग सारा जानदा ए आबद नौकर है दरदा। तो तिलावत और हम्दोनात के लिए कारी अब्दुल बासित असलम साहब। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. ما شاء الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت وأجملت يا شيخ. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله بارك الله فيك بارك الله فيك ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ بارك الله فيك. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر. عظمت قرآن عظمت قرآن قاری قرآن. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. حياكم الله حياكم الله جزاكم الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها
والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. الله أكبر. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر. عظمت قرآن، شان قرآن، قاری قرآن. ما شاء الله ما شاء الله بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى سبح اسم ربك
وسنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. कारी अब्दुल बासित असलम साहब, कारी अब्दुल बासित असलम साहब, अल्लाह पाक ने जिंदगी दे अंदर बरकत फरमाए, अल्लाह पाक ने आवाज दे अंदर बरकत फरमाए, अल्लाह पाक ने सेहत वाली जिंदगी नसीब फरमाए. إنه يعلم الجهر وما يخفى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه. الله أكبر. नारे तकबीर, नारे तकबीर. कारी कुरान, अज़मत कुरान, शान कुरान. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ما شاء الله بارك الله شيخ. فسبح بحمد ربك واستغفره
إنه كان توابا صدق الله